اركع. بعد ما صاروا تحت رحمته ما في شي رح يوقف بطريقه. اشتقت لك عروس. عودك رح يفضحنا. ولما مارغو تقرر تواجه، ما رح خليه يخرب لنا حياتنا. إذا مفكر حاله ذكي ومحتال، هو منه أذكى مني. حرب شرسة رح تولع. شو ناوية تعمل؟ بدي أشوفك على رواقه لحالنا.